السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير والف خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو اليوم، نهار جديد وفيديو جديد معكم بيم. شوفوا العروض والجديد والتخفيضات اللي كاين عندهم، والله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين ديالكم اخوتي. ما تنساونيش بال j'aime والاشتراك وال partage اخوتي من الحباب والعائلة والاصدقاء باش يوصلهم كل جديد ديالي ان شاء الله. هنا بديت معكم بهاد القريعات هادو ديال الدجاج، الثمن ديالهم 24 درهم و90، وكاين هاد الكراده ومعها مغرفه ديال الخشب، الثمن ديالهم 29 درهم و90. كاين هاد ال moule ديال الدجاج ديال الفران، الثمن ديالو 17 درهم و90. كاين حتى هادو ديال الزيت كبارين، هادو كبارين شفتو كيهزو يترو. هادي الكبيرة الثمن ديالها 54 درهم و90 كتهز يترو، والصغيرة ب 44 درهم و90. وكاين هاد المجموعة ديال العطريه هما والسيبورات ديالهم اللي كينزلوا فيها. كاين 9 ديال القراعي والغطاء ديال الخشب، الثمن ديالهم 149 درهم و90. وكاين هاد المغرفه ديال الخشب، الثمن ديالهم 5 درهم و90. كاين هاد السويق هذا ال sac ومعاه جوج ديال البواطات ديال inox، ومعاه البواطه ديال البلاستيك ومغروفه وفرشيطه. ها هما كيفاش كيجيو. السويق هو هذا، الثمن ديالهم 80 درهم، فيهم اللوان. وكاين هاد القريعات هادو عندهم الغطاء ديال الخشب، فيهم 4، فيهم جوج كبار وجوج نتوما كتشوفوا مواصطين. تما فيهم الحبوب المعجنات، الثمن ديالهم 100 درهم. وكاين هاد ال plateaux ديال الخشب فيهم جوج، وحده كبيرة وحده صغيرة شوية، الثمن ديالهم 120 درهم. وكاين هاد ال bol هذا ديال الغرس، فيهم اللوان كيتعلقوا، الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين هاد البيجامات الثوب ديالهم بارد، كميمات نصكم، عندهم الصديفات وفيهم اللوان، هادو اللوينات ديالهم، وال taille ديالهم من L حتى double XL. نتوما كتشوفوا التويب ديالهم بارد، والثمن ديالهم 120 درهم. وكاينه هاد العجانه ومعاها الماكينة ديال الكفتة كطحن الكفتة، ومعاها ال Moulinex طحانه ديال العصير، هادو كاملين كيمشيو معاها. الثمن ديالها 1000 درهم. شفتوا كطحن الكفتة وكطحن العصير، صراحة مزيونه. ما كتشوفوا الواط ديالها شحال. هنا كاين الفريغو، الفريغو عنده الشبيكه من الفوق، عنده الشبيكه من تحت باش كتعزل هيدا الحاجة الا بغيتي تعمل شي حاجة فيها معزولة، هانتوما كتشوفوا. وكاينه تحت بلاصة فين تعمل فيها بزاف د الحاجات. نتوما كتشوفوا الماركة ديالو صراحة مزيون. دابا صالحين هيدا الفريكو، صحيين بزاف في الدار. الثمن ديالو 1600 درهم. وكاين هنايا هاد العجانه، هادي عجانه بوحديتها، كما كتشوفوا الواط ديالها شحال فيها ديال الواط. الثمن ديالها 900 درهم. وكاين هنايا ال air fryer كبيرة وعندها جوج اتجاهات، ها هما هادو. الواط ديالها هو هذا. الثمن ديالها 850 درهم. وكاينه هاد الكاسرونات، هذه الكبيرة فيهم 5 ديال الكاسرونات كيجيو ثقالين اخوتي ديال الكرانيت. هانتوما شفتوا القاع ديالهم كيفاش عامل، هادو 3 وهادو هما كاملين 5. شفتوا هذه الصغيرة ديالو وثقالين غزلان. Paquet فيها 5، ها هما. الثمن ديالو 279 درهم. وكاين هاد البواطات هادو ب9 دراهم و90. كاين هاد البانيوس هادو ديال البلاستيك، البلاستيك ديالهم اللي مزيان، الثمن ديالهم 11 درهم و90. وكاين هنايا هاد المنظمات ديال الحمام، كيجيو فيها الطوبو، فيها 4 ديال المنظمات، شفتو ها هما هادو فيهم 4، الثمن ديالهم 120 درهم. الطوبو هو هذا ديال inox. وكاين هاد ال moule ديال ال air fryer ديال السيليكون، كيجي هيدا في ال air fryer، الثمن ديالهم 30 درهم. كاين هاد الشبيكات هادو ديال السيليكون كيتجمعوا، هما هادو مجموعين، شفتو ما كيديوش l'espace، الثمن ديالهم 45 درهم. وكاين هاد البانيوس هادو حتى هما ديال السيليكون كيتجمعوا، عندهم هاد الصفايه، هادو الثمن ديالهم 20 درهم. وهنا كاينه هاد المراية، ها كيفاش كتجي، هادي الثمن ديالها 35 درهم. كاين هاد الخلاط ديال الكيكه، الثمن ديالو 12 دراهم. وهنا كاينين هاد الشبيكات هادو ديال التصبين، كبارين اخوتي هادو، صراحة مزيونين كبار، وفيهم اللوان وعندهم الغطايه، فيهم الكحال، فيهم البياض، فيهم ال gris، وفيهم ال saumon. هاد اللوينات ديالهم فيهم الباج، الثمن ديالهم 100 درهم. هنا كاينين الطنجره والكسكاس ديال inox، وثقالين صراحة مزيونين اخوتي هادو، مثقالين. هذا الكسكاس عنده الغطاء، وهذه الطنجره ثقيلة. هما هادو ديال 8 اللتر، الطنجره والكسكاس، والثمن ديالو 280 درهم. وكاين هاد ال bol هاد الشكل هيدا، فيهم اللوينات، الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين هادو مربعين بحالهم، هما مربعين، هما هادو الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا حتى هو عنده الصفايه، شفتوا كيفاش عامل، الثمن ديالو 25 درهم. وكاين هاد ال plateaux كبارين اخوتي هادو، الثمن ديالهم 90 درهم. وكاين هاد الفران هذا عير صغير، هذا كتسخن فيه هيدا الكرواسات، خبيزه، الرغايف، الحرشه، الدجاج، تسخن فيه كلشي. الثمن ديالو 260 درهم. كاين هاد القطعة هادي ديال العجينة، فيهم اللوينات، الثمن ديالهم 9 دراهم. وكاين هادوم ديال الخضرة، شفتوا ديك تقطع بها الخضرة مشنفه، كيجي مشنفه هيدا، الثمن ديال 6 دراهم. هنا كاينين الباليزات، كاين 3 ديال les tailles، كبيرة والصغيرة مواسطه. هذه المواسطة الثمن ديالها 250 درهم، والكبيرة 300 درهم. ها الكبيرة الثمن ديالها 300 درهم، والصغيرة مرة ما جبرتش كاين الثمن ديالها، جوج فيهم الثمن والصغيرة ما فيهاش. وهنا كاين الكوكوط ديال 7 لتر، كتجي من داخل ديال غرانيت، شفتوها كيفاش عامله من داخل، تما عند الكسكاس ديالها واليدين من داخل. هي هذه ماركة ديالها، والثمن ديالها 280 درهم. وهنا كاين المعطر الملابس، فيه هاد الحمار وفيه الصفار. ديال الورد. وفيه هذا شفتوا الصفار وهذا الحمار، الثمن ديالو 27 درهم و90. هنا كاين جوج ديال سانيكروا وواحد دومه ديال الصابون القشوع، 3 في ال pack، الثمن ديالو 23 درهم و90. كاين هاد الشامبوان فيه جوج في ال pack وفيها جوج شكيلات، الثمن ديالو 65 درهم و50. وكاين بانتين فيه 700 مليلتر، الثمن ديالو 49 درهم و90. وكاين هاد الصابون ديال الماكينة فيه 3 ديال اللتر، الثمن ديالو 41 درهم و90. وكاين هذا ديال البوطه، بوطه طواليط عزكم الله. وكاين حتى هذا فيه جوج ديال الشكال، الثمن ديالو 12 درهم و50. وكاين حتى هذا فيه جوج ديال الشكال، فيه هذا وفيه هذا، هادو جوج بهم ثمن واحد. هادو الثمن ديالهم 19 درهم و90. وكاين هاد الصابون ديال اليدين فيه هاد الصفار وفيه حتى هذا، هادو الثمن ديالهم 12 درهم و90. هنا كاين الصابون ديال القشوع، فيه واحد فيه كيلو وزايدين معاه نص كيلو، كيلو ونص، الثمن ديالهم 18 درهم و90. وكاين هنايا الصابون ديال القشوع وسانيكروا، سانيكروا فيها جوج يترو ونص، والصابون ديال القشوع فيه يترو 250 مليلتر، الثمن ديالو 25 درهم و90. وكاين هاد التون فيه 6. دابا الصيفية كنحتاجو هذا التون في الشليضات، كنحتاجو التون في الخريجات، هيدا كيبغيوهم هيدا وليداتنا. وفي الساندويتش الثمن ديالهم 36 درهم و90. وكاين اتاي الشاقور فيه 200 غرام، الثمن ديالو 18 درهم و90. وكاين الروز بياض فيه كيلو، الشليضه الحليب الثمن ديالو 15 درهم و90. وكاين الروز الصفار حتى هو فيه كيلو، الباغيه الثمن ديالو 15 درهم و90. كاين حتى هذا حتى هو فيه كيلو، الثمن ديالو 14 درهم و90. وكاين الروز بسماتي فيه كيلو، الثمن ديالو 37 درهم و90. هنا كاين الزيت راويه فيه 5 يترو، الثمن ديالو 72 درهم و90. وكاين 8 يترو ديالو، الثمن ديالو 114 درهم و90. هنا كاين الجبن مثلث فيه 96 قطعه، الثمن ديالو 54 درهم و90. وكاين حتى هذا حتى هو فيه 96 قطعه، الثمن ديالو 54 درهم و90. وكاين حتى هذا حتى هو فيه 96 قطعه، هذا الثمن ديالو 55 درهم و90. كاين هذا فيه 64 قطعه، الثمن ديالو 49 درهم و90. هنا كاينه هاد المناضه فيها 3.7 والثمن ديالها 6 دراهم. هنا خوتي كنذكركم هذا الاخر الفيديو، عملوا like الله يجازيكم بخير، وشي commentaire مزيون في حالكم، واللي طلع عندي جديد abonner ضغط على الجرس فضلا ليس امرا، وبارطاجيو اخوتي مع الحباب والعائلة، وتفرجوا فيديو حتى الاخر. وشكرا مشاهدين ديالي كاملين داخل ارض الوطن.